السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير ويا مرحبا ويا مسلا. أرحب ملايين. الله يحييكم، كيف الحال وشلونكم؟ عساكم طيبين ومن الله قريبين. الله أنه يسعدكم في الدنيا والآخرة ويوفقكم ويعطيكم من يرضيكم ويغنيكم من فضله يا رب العالمين. قلوا امين. اللهم امين. حبايبي الغالين كلكم جميعا، لا تنسون الاشتراك في القناة والشير واللايكات والعلوم الطيبة اللي ما تخفاكم وانتم تقدرون عليها وشيبكم يستاهل. ربعي يا ربعي، يعني نخيتكم. القصة اليوم هذه طال أعماركم، هذه جاتنا من مصر. هذا رجل مصري تاجر، عنده شركات وعنده عقارات وعنده أموال وعنده خير، ولكن سبحان الله العظيم ما رزقها الله إلا بنت واحدة فقط لا غير. كبرت البنت وقامت تشتغل مع أبوها في العقار وفي الشركات في الأمور هذه، وكانت تساعد أبوها، وعنده خير، عنده شركات وعنده خير وعنده رزق وعنده أموال كثيرة. تعرفت لها البنت على شاب، قامت تواصل معه ويكلمها وتكلمه من هالكلام هذا. قال أنا أبغى أتزوج. قالت روح لأبويا اخطبني من أبوي، وإذا وافق أبوي أنا موافقة. وفعلا راح الشاب لأبوها وخطب منه، وقعد أبو البنت يسولف مع الشاب هذا ويسأله وياخذ علومه وأخباره وكل شيء. قالت اتضح لي إنه داخل على طمع أنت الشاب ذا، من السؤال ومن الكلام اللي أخذته معه وشفت إنه داخل على طمع. قال ما عندي زواج، ورفض زوجها وعلم بنته. قال يا بنتي هذا رجل داخل على طمع، على طمع. قالت لا يا ابوي انا احبه وهو يحبني ومن هالكلام. المهم رفض مرة مرتين ثلاث، اخر شيء وافق. قال بشرط ما له علاقة في العقارات في الشركات في امورنا الخاصة، ما يتعلق فيها ولا له دخل فيها نهائيا، ولا يتوظف فيها، حتى وظيفة ما يتوظف فيها. كلموا الشاب وشرطوا على الشرط هذا ووافق، واكتبوه حتى في العقد. جلسوا على الوضع هذا، خلاص هو ما له علاقة الحين بالنسبة للشاب، ما له علاقة في العقارات ولا شيء، ولا يروح يشتغل في الشغل وكذا، يروح ويجي عند زوجته. استمروا على الموضوع هذا فترة طويلة شوية. تعب الشايب وتوفى أبو البنت. بعد ما توفى خلاص قبروه واخذوا العزاء وكل شيء، وراحت الأمور. بعد فترة هو عندهم مزرعة، لهم مزرعة لأبو البنت، مزرعة بعيدة عن البلد شوية، ولا أخذوا فترة راحوا لها. يوم من الأيام قالت زوجته نبغى نروح للمزرعة نقعد فيها يوم ولا يومين. قال طيب متى؟ قالت بكرة. راح لحقين الحيوانات هذالا اشترى من عندهم داب اسمها كوبرا سامة هذه، وحطها معه. لما مشوا وجوا في المزرعة هناك استحت البنت، اعتقد مدعته في الليل ولا في النهار على الفراش، وجاء ودخل الكوبرا معها وقرصتها. قامت تصيح الحرمة وجاها، تراها جاي منها ولدين، الحرمة دي جات بولدين. جاها وش فيه قالت الداب. ذبحوه، وداها المستشفى وخذتها في المستشفى كم يوم وطابت. راحت الأمور على أنه داب عادي قرصها. راحت الأمور بعد فترة قالت نبغى نروح للمزرعة. قال طيب. حددوا الموعد اللي بيروحون فيه. راح صاحب الكوبرا اللي اشترى منها الأولى، قال أنا بيك تعطيني كوبرا قوية، اللي أعطتني هذيك ما منها فايدة، ما استفدت منها شيء، أنا أبغاها بحاجة ضرورية، أبغاك تعطيني شيء قوي. أعطاه واحدة قوية سامة، أعطاه نص المبلغ وقال نص المبلغ بعدين، وراح من عنده. ولما راحوا للمزرعة وشوف المزرعة هناك، حط الداب هذا معاها زي ما حط الأولى، قرص البنت الداب. هذا الكوبرا اسمها كوبرا، هذه سامة جدا. على طول قرصت البنت وماتت على طول. كلم الإسعاف وكلم الشرطة والدنيا والعالم والناس جو قال والله خلاص شوفها هذا هو ذبح عاد. قال هذا اللي قرصها. راحوا الناس إنه داب عادي، ما شكوا فيه بشيء. راحت الأمور.
يوم من اليوم بعد عزاء البنت فترة ما هي طويلة، صار زوجها وام البنت وخال البنت جالسين في الصالة اعتقد. قال يا عمه حنا نبغى نشوف اموالنا ونبغى نشوف اللي لي واللي لكم ونشوف. قالت لا توك ليش مسرعك، بنتي تو ما ماتت وتو خلصنا وحنا باقيين تونا نبغى وقت وكذا من هالكلام ده. الجوال حقه حاطه على الطاولة قدامهم. اتصل واحد عليه، يوم اتصل عليه طلع على اسم صاحب الكوبرة، شاف الخال شاف الاسم مكتوب صاحب الكوبرة، وهو طفى الجوال وحطه في جيبه. راح من عنده الخال قال لاخته ام البنت هذا الاتصال اللي جاء مكتوب راعي الكوبرة، وذكروا الكوبرة اللي قرصت البنت. راحوا للاتصالات وطلعوا كشف بالاتصالات اللي تجيه واللي يتصل عليهم هم، من ضمنهم صاحب الكوبرة. راحوا للشرطة وبلغوها. أول شيء راحوا لصاحب الكوبرة، قال فلان جاء كذا وكذا واشترى منه. قال اشترى مني وباقي لي عنده مبلغ، هذا حرامي نصاب ما عطني اياه. قالوا طيب لو نجيب تعرفه؟ قال لي اعرفه. جابوه لانهم مسكوه حطوه في السجن، جابوه من السجن وحطوه عند هذا. قال لي هذا هو، هذا اللي اشترى مني. حققوا معه واستعرف انه هو اللي جاب الكوبرة الاولى واللي جاب الثانية، وانه يبغى عشان الحرمة تموت ويرثها. سبحان الله العظيم، لنيته بطالة الخاين. آخر شيء طلع ماركم حكموا عليه بالإعدام واعدموه. شوف الله سبحانه وتعالى يمنه، يقول دم المسلم ما يضيع. الناس ما طلع عليهم ولا جاء حولهم ولا شكوا شك حتى في 100 إنه هو اللي قاتلها أو هو اللي متسبب في قتلها مرة. لكن الاتصال اللي جاء الخال شاف الاتصال، شاف مكتوب صاحب الكوبرة، وله يذكر الكوبرة اللي قرصت البنت مرتين. المهم اتضح انه هو، وحققوا معه واستعرف وخلص حكموا عليه بالاعدام وانتهى. وسلامتكم.